السلام عليكم متابعينا، مرحبا بكم، اسعد الله مساءكم. المنظر الجميل ديما تحييكم خالص ان شاء الله. خوتنا اليوم ان شاء الله رانا استأنفنا العمل، رانا خدامه ان شاء الله. خوتي اللي حاب يجي مرحبا به. عندنا شخشوخه ان شاء الله، هاي جات الجوهرة، كانت ما عندناش rupture. 3 25 خوتي كما العاده. وعندنا الجلبانه هذه خوتي، سلعتنا انا راح نصولديوها. ها هي la date بعيدة خوتي، ها 2027، ها كبيره، نقولوا حنا تاع كيلو هي 700 ولا 800 غرام. هاي 800 غرام، كنا نبيعوا فيها ب 17500، انا درنا لها زوج ب 25 خوتي، زوج ب 25000، 12500. واش جبنا له؟ زيت زيتون ان شاء الله ودخل خوتي، ها 65000 اطرا، والصغيرة هذه ب 30000، والكبيرة تاع 3 لتر درنا لها 160 160. وشنو الاخر ثاني يا ربي؟ الحليب درنا له 20 في ال fardeau، هذا اللي كنا نبيعوا فيه 55 درنا له 45 في ال fardeau. زدنا جبنا ال gâteau Good، هذا ها كان يدير 3000 الحبه، ها هو ال prix، الحبة ب 3000، دوكا درنا له 7 ب 10000، والكارطون هكذا ب 35000، كارطون هكذا ب 35000. زيد وش الاخر يا ربي؟ حاجة اخرى ما تنساوهاش. وشنو الاخر فاتح حليم؟ وشنو الاخر؟ زيد فكرني. هذا هما normalement خاوتي. ها الكازوز ثاني جبنا اليوم ان شاء الله الكاز، وجبنا هذا تاع 10 لترات، ها سيدوكسو هذا 65000، 65 تاع 10 لترات، والكازوز هذا الكولا موناليزا ب 20000 برضه. خاوتي مرحبا بخاوتي، والسلام عليكم.